إطلالة من تصميم المصمم العالمي السي زكي الصفريوي اللي تنوجه له تحية خاصة. شكرا. فرو الليث الأبيض والباشق الله يخليكم. أمورنا طيبة دائما، نحن يعني هنا نأتي نكتشف بمعيتكم يعني آخر الإنتاجات السينمائية من خلال هذا المهرجان الدولي الذي يلقي الضوء على تيمات مهمة جدا من خلال أفلام منتقات على المستوى العالمي. المهرجان الدولي للفيلم مدينة مراكش هو الآن يعني يعد من كبار المهرجانات للأمانة. المهرجان الدولي للفيلم مدينة مراكش بدأ كبيرا وبقي كبيرا وسيستمر كبيرا، لأن لدينا ملك كبير مقامه عالي وكعبه عالي في الوطنية. شويه على اجواء السينما. ايوه. كيفاش كانت التجربه ديالك في الإلقاء والتقديم؟ تقديم التلفاز كانت تجربة والله عندها خصوصية جدا بالنسبة لي، لأنه أول مرة المتلقي المغربي يكتشف ربيع القاطي في جلباب المنشط. أنا لم أقدم لأن هنالك فرق كبير وشاسع، يعني ما شسعت به السماء عن الأرض اللي هو التنشيط. أنا كنت بصدد القيام بشو تنشيط فقرات البرنامج، لم أكن أقدم. المقدم: أطلق العراق هذا الصباح 14 صاروخا من تراسكود، وأفادت مصادر من ظهران أن هذه الصواريخ لم تصب أهدافها بل سقطت في البحر. هذا هو التقديم. والله هذا هو مجال ليس ببعيد عني، لأنني أنا في الأصل في إطار تكويني الأكاديمي أنا خريج المعهد العالي في المسرح والتنشيط الثقافي. وهذه ماشي دارجة؟ أليست بدارجة؟ والله الدارجة هذه كندوي معاك بالدارجة. بالنسبة للتنشيط والتمثيل ما جركش تنشط شويه على التمثيل؟ ما شطنكش عليه؟ لا بالعكس، كانت تجربة متميزة للأمانة بالنسبة لي، واكتشفت فيها ذاتي كمنشط، واستعملت في التنشيط في إطار تنشيط فقرات بطولة الجماهير. يعني خدمت تقنياتي أنا كممثل وميكانيزمات وأدوات اشتغالي كممثل، فالمجالين ليس ببعيدين عن بعض. يا عيني.